مرحبا من جديد. رح نرجع هلا، رح نبلش نتعلم مزبوط بإيد اليمين بطريقة كتير بسيطة. مثل ما قلت لكم اليوم بهيدا الفيديو رح نتعلم أغنية كيفك أنت، بس بطريقة كتير بسيطة وحتى المبتدئين بيقدروا يبلشوا فيها. خلينا نبلش بإيد اليمين. أول شي بحب عطول لكم بكل فيديو، ورح جرب أعمل أنا بكل فيديو بكل أغنية رح نتعلم تقنية، إن كان لميل كان لإيد اليمين أو لإيد الشمال. بحب عطول بس تتمرنوا. من أهم ال exercices اللي موجود بكتاب الهانون نمرن صبيعنا مزبوط بهالشكل. بتعرفوا هيدي نوتة الدو، okay، اللي هي بس تشوفوا كل ما بتشوفوا بالسود في 2 هون 3، 2 3، إذا بتلاحظوا 2 3 2 3، تحت أول 2 هي الدو، أول إصبع الدو، تاني على الري، مي، فا، صول. okay، إيدنا لا هيك ولا هيك، مش تحت وهيك. كل إيد جاهزة على الإصبع. بنجرب ننزل الإصبع بدون ما كتير نشقل الإيدين. ما عليه إذا أول فترة عملنا دو ري وطعجنا الإيد هيك فا صول، مش مشكلة شوي، بس هي الأصول هيك: دو ري مي فا صول، فا مي ري دو. نطلع وننزل. بدنا نحرك على طول كل الصبيع. رح نعمل التمرين نتفة صغيرة. بس نرجع نوصل من قفة وحدة ومنكفي بهوليك صبيع، يعني قفينا نوتة، نرجع نوصل، بس نوصل على الأول من قفة نوتة ري فا صول لا سي لا صول فا مي، من قفة نوتة مي صول لا سي دو سي لا فا مي. نرجع من الصول بنقفي عطول، نطلعهم كل اصبع على فوق النوتة، نرجع بنقفي. شو بكون عملنا بهالطريقة؟ ليكوا التمرين بشكل أسرع كيف بيصير. هلا إذا بدكم أول 5 مرات ما بنقفل، بنعمل هيك. okay، هلا بدي بلش التمرين اللي بنقفي note وبنطلع عطول بنقفي، مش الثاني، مش الإصبع الثاني اللي حدا، يعني مش دو ري، دو مي، دو مي. كل ما نسرع لنوصل لمحل شوي شوي. أكيد هلا مش مطلوب نعمل هالدرجة، بس النزلة هي ذاتها، بدل إيه من هون بنكون صرنا بالدور الفوقانية، بنحط آخر إصبع وبنقفي. لاحظتوا هلا عم بضطر أنا أفشكل صبيع لفرجيكم. صول مي. يعني بالنزلة عملنا تنقول نحن هون او مطرح ما بدنا، حتى من الدو عطول اول نوتة من F الثانية نحن نازلين بالاصبع 5، الرابع من F الثانية، مش ننزل هيك. لما كيف بدنا ننزل؟ هيك تك تك، بنرجع نطلع بنحط اخر اصبع وبنرجع من F. عيدوا الفيديو على البطيء رح تفهموا ليه. لا هو الهدف انه الخمس صبية يصير عندهم قوة متوازنة. هلا هيدا اليوم هلا مش هطول كثير بالتمارين، بس مثل ما قلت لكم عيدوا على البطيء الفيديو. المهم نلين صبينا شوي، رح يصير في فيديوهات خصيصة لتمارين الايد اليمين وتمارين الايد الشمال. okay؟ هلا رح نبلش بغنية كيفك انت. هلا مثل ما بتعرفوا هي بدايتها، انا رح اعمل نسخة تانية بفيديو تاني للمتقدمين شوي وحابين يعزفوها ببراعة أكثر. هلا للمبتدئين، بس هي هلا البداية رح نقفيها شوي. من البداية هي هيك. يعني هي هلا بلاها. نعم إذا بدكم فيكم تعملوا هيك. دو سول دو ري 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 دو دو دو، دو سول دو ري ري بإيد الشمال، دو هون دو دو سول دو. اللي بده يعمل بداية بطريقة هينة، بس هلا خلينا نبلش بمقطع مقطع. يعني عنا هلا ايد يمين مثل ما بتعرف، هيدي الدو، نحن على نوتة اللا، دو ري مي فا صول لا. وانا قصد نقيتها هلا على gamme، على يعني على مقام دو majeur. يعني كل اللي بعدهم مبلشين جداد بيقدروا بيعرفوا انه هي على البيض قصد، مع انه هي هون. sorry عفوا، بس هلا ما رح اتعلمها هون لانه في كتير ناس طلبوها مني وحابين تتعلموها بطريقة هينة. اول شيء يلا رح نبلش نحن بنوتة اللا، يعني دو ري فا صول لا. تذكر آخر مرة شفتك سنتا. لاحظت يعني ايدنا اذا بدكم بتحطوا من الفا لا فا صول لا سي دو، كل اصبع مجهز حاله، بس انا رح اضطر شيل شوي تفرجيكم شو عم بيصير. هي من نوتة اللا الأساسية والدو اللي عم ترجع تعمل. لاحظوا، تذكر آخر مرة شفتك سنتا. لاحظتوا من الإصبع الثالث للخامس، تذكر آخر مرة شفتك سنتا، يعني هيدا الإصبع عم يطول. منكفي هلا. نرجع ما عدت شفتك سي دو ري مي ري دو، هلا شفتك، أو بالخامس هلا شفتك، أبطأ، هلا شفتك، نعيدها، ما عدت شفتك هلا شفتك، okay، هلا رح نبلش، هلا رح نبلش الاكوردات. okay، هلا بالنسبة للاكورات اللي ما بيعرف، بعده مبتدئ شوي ما بيعرف شو ال accord، هلا ما رح نفوت كثير بالتفاصيل شو ال accord وشو بيتألف وبس اللي عنده شوية موهبة، اللي عنده نتفة، عنده حس على السمع، او اللي بيقدر رح يتعلم من صبيع ايديه، ما تعتلوا هم. بس هلا الحقوا كيف مزبوط عم نتمرنوا. ال accord يعني هو مؤلف من ثلاث نوتات، بعدين بدروس متقدمة رح نتعلم كيف ال accord في يكون أربع نوتات، في يكون خمسة. هلا مشان نعقد العيش، يلا كان عندنا دو، دو majeur، تذكر آخر مرة شفتك سنة اللي هن okay يعني هو بفضل انا تحط نوتة الدو هون بس. آخر فا مي، يعني عنا دو majeur. تذكر تذكر، هي مشان هيك يفضل ينحط الدو بس. تذكر آخر آخر، تذكر آخر فا من الليل. عفوا. okay. آخر فا مي ري ري تيراري راري تارا تارا تارا. بعد مرة. تيراري رارا تيرا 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 تيراراري. Mi majeur، mi، sol dièse، si. بس تعيد تاني جملة. تذكر آخر مرة شفتك سنت. حتى الفا، والفا أحلى، بس والأصول الري مع الدو. هيدي ردة الجملة مش الأغنية، يعني بتعرفوا في جملة هيك. okay رح نعيد. تذكر آخر فا. أو تاني جملة. ما عدت شفتها. فينهم بيحبوا يحطوا الدو، أنا بحب أحط الفا هون من بعد ما يكون ما عدت شفتها هلا شفتها. عن جديد. ما عدت شفتها هلا شفتها. يعني سول. كيفك انت؟ والله انت. ما بيجوا عطول على الوقت، على ال measure. كيفك انت؟ عن جد. مثل ما عم تشوفوا الأكوردات عم بيقطعوا قدامكم. أو ري مي. ما عدت شفتها. فينن بفضلوا الدو، يعني ما عدت شفتها. كيفك انت مرة انت. رح أعيدها كل الجملة والأكورد بطريقة بطيئة. رح تلاحظوا هون ليه عم غير كل مرة، لأن هون فيها كمان قصة ذوق. يعني ما عدت شفتها إجمالا على المي بتلحقها اللا mineur، يعني ما عدت شفتها أو ما عدت شفتها أو ما عدت شفتها. انتو حسوها. أنا هون في بعض الأغاني وخاصة مثل كيفك أنت بتحمل نوع من الارتجال أو تنقية الأكور بطريقة حلوة. ما عدت شفتها. كيفك انت مرة انت، يعني مرة انت. رح دقها شوي أسرع. بتصور للمبتدئين ما بعرف إذا لازم كفي المقاطع التانية، رح جرب بس لأنه بعد المقطع الأساسي. كيفك؟ كيفك؟ قالوا بيقولوا، يعني لو هي ما في دقة حرفيا مثل النوتة، يعني كيفك؟ كيفك؟ قالوا بيقولوا تن تن تارن تن تارن تن تن. أنا والله كنت مفكرتها مرات. كيفك؟ قالوا بيقولوا صار عندك، يعني هيك. يعني لأنه إذا عم ندقها مزبوط فيها نفحة الجاز، فيها النوتات وال syncopate تبع الجاز، مشان هيك إذا بنبسطها كتير كتير ما بتعود خرج تندق مغنى مزبوط مزبوط. قد ما فيها عم بسطها. مي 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 دو تا تا. كيفك؟ شو بدي، شو بدي بالبلاد، شو بدي بالبلاد، الله يخلي الولاد. عم لاحظوا عطول في عنا كرجات هيك. شو بدي بالبلاد. كيفك انت والله انت. يلا زمطنا بتاني قسم. okay شوفوا مع ال accord. كيفك قالوا عم بيقولوا. يلا دو دو. كيفك قالوا، كيفك قالوا، sorry، كيفك عم بيقولوا صار عندك ولاد. كيفك قالوا عم بيقولوا صار عندك. أنا بحب الفا أكتر من لا. أنا والله، أنا والله ري، أنا والله كني فكرتك. أنا والله ري، ري را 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 مي لا. أنا والله كنت مفكرتك. شو بدي بالبلاد، الله يخلي الولاد. كيفك؟ يعني هيدا هو بس اعمل سول دو مي، هو ذات دو مي سول. كيفك انت، كيفك انت، والله انت. عن جديد. كيفك؟ عن جديد. عن جديد. عفوا. شو بدي الله يخلي. كيفك انت، والله انت. هلا رح نعزفها كلها على البطيء مع الاكورات، رح تشوفوا الاكورات فوق، وبنرجع بعزفها شوي صغيرة اسرع. أنا رح أعزفها بشكل رح تشوفوا إنه بالفيديو الثاني للناس المتقدمين أكثر. كيف مفروض تنعزف؟ عفوا. يلا ما تحرقصوا كثير هلا، المتقدمين عم يفهموا علي واللي بعدهم جداد تحمسوا ليبلشوا يصيروا مستويات اعلى. بس اغنية كيفك انت كنت انا كثير متردد انه بلش حتى لانه بتبين كثير سهلة، بس هي منا سهلة مثل ما عم تشوفوا. طول كثير الفيديو، اضطريت طولته واشرح كثير بالتفاصيل لانه كان في لكم يلا ويلا عزفوها هيك. لا، إلها كثير اصول وإلها حتى إلها نوع من المجال انه الانسان بيقدر يحط لها مثلا الفا بدل الري او الري بدل، نقول لا بدل الفا. هلا صار فيكم تحضروا الفيديو كله على رواق وتشوفوا كيف عم كيف مزبوط نتعلم المعزوفة، بتنبسطوا فيها حتى لو كنتم مبتدئين. ما تنسوا تمرنوا صبيعكم وانطروني بالفيديو الثاني. يلا see you، bye bye.